بخير. أيوة. نعم، ماذا درسنا أمس؟ الحوارات، عملنا حوار وماذا تحدث كان مع بعض. ماذا كان واجبكم المنزل؟ ومن ال- أرسلت؟ كان أن نكتب حوار في 25 جملة. هل كتبت؟ تدربنا الآن على نعم. الحوار أكثر. ياسمين، هل أنت أرسلت واجبكم المنزل؟ لا، لم أدرك أن أرسله. لماذا؟ لدي بعض التمارين المدرسية وكان النت ضعيف عندي. أوكي، السلام عليكم. نعم، مرحبا. مرحبا العبد. أهلا. عفوا، مرحبا أستاذ. كان هنا اتصال مكالمة. جيد. هل طالعتم 6 دروس؟ نعم، طالعتها. أنا لسه. من لم يطالع؟ يعني لم نعم. عائشة، أنت صامتة. في سؤال تاني؟ نعم فعلا. إسراء، هل أنت طالعت؟ نعم طالعت يا أستاذ. نعم، إذا ابدأي أنت. في الدروس. نعم، حسنا. تفضلي بالقراءة. الدرس من أول درس. السادس. الدرس السادس. حسنا. الدرس السادس. كل أحد تفتح كتاب. حسنا. ميمي you are total بسم الله الرحمن صفحة الرحيم. 24. الدرس السادس صفحة نعم. 24 صح؟ عفوا، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. نعم. ميمي دا يان جيانغ خان شا نيدا أي، كاساي. لحظة. ما اسم هذا الدرس؟ لماذا لم You are so tall. You are so tall. بالصينية. ما هم أوكي. مكتوب بس حسن. بالرموز فقط بالرموز. أوكي، فهمت. نعم، واقرأي ما هو المكتوب في البنية. في البنين فقط ما تقرأ. نعم، تحته. ميمي. أبدأ من هنا. نعم. ميمي دا يانغ جيانغ خان شا يانجينغ يانغ يانجينغ نيدا يانغ خن شاو شياو. نيدا لحظة. شاو خان شاو. هناك كلمتان، واحد شاو والثاني شاو. شاو معناه قليل، شاو معناه صغير. جيد. شاو صغير، شاو قليل. سوف أرسل إن شاء الله. ماذا يعني نيدا عن شاو؟ شاو نعم. خان شاو. نيدا قاسي جين قاو جن جين قاو كذا جن قاو. جين قاو. نعم، فأريد أن أعرف لتحفظ كل أحد جميع المفردات هذه. جيد. يعني من الدرس الأول إلى ما سندرس إلى اليوم إن شاء الله. جيد. إن شاء الله. فكل أحد إن شاء الله. تحفظ جميع المفردات لكي أنتم تستطيعون التحدث بالصينية، وإلا فقط لديكم كلمات ولن تستطيعوا التحدث.
جيد. إن شاء الله. من تحفظ فلتنطق، ومن لا يحفظ لا ينطق. مهم. جيد. فهنا الصورة، مهم. نعم، توفى صورة الوجه، نعم. توفى. توفى تو، تو نعم. توفى، توفى نعم. توفى خير. سي شعر. شهر مهم. كل أحد يكتب سي لديه. يانجن. شوي شوي يا شوي. لماذا شوي؟ شوي شوي يعني شيء مير. لا، مير. يد أنا لا أقول يد، شوي. بل أنا أقول يعني نطقه ليس بصحيح. مم. شوي ماء شو. ماء صح. لا، شوي مير. SH هذا يعني على حدة. أو أو. شاو شاو نعم. شو، تذكرتم؟ شو. شو، مهم. شوي ماء ليس شوي. شوي ماء شو، شوي مير. شو شو، أو، شو شو. شو نعم. شو، أو، شو hand اليد. yang yang jiang يان يان جين، yang 양. jin 진. يان 양진. جين، جين، yang 양진. jin يان جين العين، 양진. نعم. ardo do أردو، 알도. ardo نعم صحيح. do 알도. الأذن، ardo الأذن. da xiao xiao الأنف، da الأنف. bai 바이스. zi bai zi كيف باي بي؟ zi بي كيف؟ هل هنا أي؟ بي، 베이스. bi بيز. بيز. بيز بيز. أنتم لا بيتزا. تتدربون جيدا. لا أنا تدربت لكن القراءة كنت أتدرب عليها خطأ. حسنا، جيد. بيز. هبة اقرأي أنت هذه الكلمات فقط المكتوبة. باللون المكتوبة؟ الأصفر نعم، باللون الأصفر أصفر. نعم، نعم. أصفر، الأصفر. نعم. دا. مم. شياو. شاو، دا. شاو، نعم. شياو. مم. دا. مم. شان. مم. چانغ. شان. مم. جز. كز. جيزة جز. مم. جان. جن، غاو. جن، كاو، كاو. غاو. نعم. جان. الأول، غاو. أول الكلمات تا، دا، تا، دا. كلاهما صحيح. هذا نعم حسنا. هذه الكلمة للإضافة، لإضافة الكلمات. للكلمة. ودا، لي، يعني بمعنى لام، بمعنى لا، لي، هكذا. ودا، أوكي. واضح. شاو نعم صغير، تا كبير، چانغ طويل، مثلا شعري طويل، هكذا چانغ. كذا height، طول. كذا معناه طول، كم طولك يعني. كذا، نعم. جز. جن really يعني كيف؟ زي جنما نعم. في العربية كيف؟ زي كثير أنا أسمعها باللغة الصينية حقاً. جنما. لا لا، هل في حقا العربية نعم. حقا، حقا. حقا، حقا. حقا كاو معناه طويل، طويل القامة كما نقول. كاو طويل. جيد.高山妹妹的样真的很 صحيح، 好。 فهمتم؟ نعم نعم. ياسمين اقرأي هذه الكلمات حول الوجه. حسنا. شو.
鼻子、头发、眼睛、耳朵。الأول الشعر توفى تو توفى. ركبوا الجملة جيدا أو تو توفى صحيح؟ نعم شعر توفى. شعر والعين يان جين جيد والأنف أنف بيز ليس بي خطأ بيز نعم والأذن أذن أردو توي توي كيف توي تو تو أردو جيد أردو نعم أردو واليد شو شو مفهوم؟ نعم فغدا سوف أسمع منكم بدون نظر إلى الكتاب شاو توفو خوفا خوفا نعم خوفا نعم راجعوا قليلا لدقيقة راجعوا هذه الكلمات توفا وأنا توفا أكل تمر بيتزا بيز أحكي شو بيز كأنها بيتزا حفظنا هيك بيزا كما نقول بيزا بيزا برجر شاورما بيزا هكذا بيز شو يعني زي شواء يعني شواء شو يانجين أردو أربطن كل كلمة بمعنى للعربي قريب إلها زي توفو فا توفا زي توفا زي التوفة الحلو نوع من الحلو توفة ليس تحفة توفة نعم جيد أوكي شاو فلنبدأ في الدرس عائشة أين أنت؟ موجودة أين موجودة؟ موجودة ليس موجودة لم أسمع صوتك بسمع عشان أنطق حلو. أوكي نعم ابدأي في الدرس اقرأ العبارة أنا؟ نعم أنت عائشة ميمي خن تشاو أردو خن تشاو شاو النغمات أين النغمات؟ شاو 美眉的眼睛很小。لحظة ميمي ما معنى ميمي؟ الأخت الصغيرة نعم صغير نعم يانجين عينيها العين عينها صغيرتين والأذن صغيرات واليد صغيرة لا تتكلم أحد فقط عائشة ترجم 美美的眼睛很小 عين أختي صغيرة جدا عين أختي صغيرة جدا ما معنى جدا تو very 很小 ما معنى صغير
شياو معناه small. صغير. نعم. صغير. هنا أخت صغير. مهم. صغير أردوى. صغير جدا. نعم. أردوى أردوى خانشياو. هنشاو. النغمة الثالثة هنشاو. شو أردوى ما معنى أردوى؟ هدى. أذني صغيرة. أذن صغيرة. الأذن صغير جدا. صغيرة. نعم. ماذا بعد؟ شو بوضة. شو تعالي. شو بوطا. بوضة. نعم. بوطا. بوضة. نعم. بوضة. نعم. طوفو بوشيان شان. شو بوطا ما معنى؟ بوضة. ليست يدي اليد صغيرة. ليست كبيرة. يعني أحسنت. صغيرة. جيد. ليست كبيرة يعني صغيرة. طوفو بوشان شان. شان. نعم. خوفة شعر. الشعر ليس طويل. جيد. هبة اقرأي. نعم أستاذ. نفس الجملة ولا ما يليها؟ ماذا بعد؟ ماذا بعد؟ تمام. نعم. نيدا جوز بس صبايا اللي فاتحة قريبي من التلفزيون أو تلفاز تبعي. نعم. تمام. نيدا جوز جانغاو ليس غاز. نيدا بيز بيتزا. لحظة. بيتزا. بيز نعم. نا جيد. جن. بيز جان جان ليس جان. جن. جان جان جن. شان. جان جان جن شان. جان جان نعم. جن شان. جان جان نعم. نيدا بيزا ما معنى؟ ترجم. هل حقا أنت نيدا هبة ولا بيزا. أنا؟ هل حقا الأنف ترجمة؟ طويل؟ نعم. لماذا هل؟ لماذا هل؟ نيدا بيزا. نيبل بيتزا. أنف. جن حقا. معناها هل حقا أنه أو هل حقا لماذا أنفك هل؟ طويل؟ هل أين؟ أو لا إحنا نترجم ارتفاعك بالعربي. حقا طويل. هذه ارتفاعك جملة حقا طويل. خبرية. هذه جملة خبرية فقط. ارتفاعك بيزا. حقا أذنيك طويل. طويلة تمتلك جدا حقا نعم. تمتلك أنف. أو بيز ما تمتلك معنى؟ نضاء بيز ما معنى؟ أنف. ارتفاع. أنفك. نيدا بيز أنفك. جن مش شان. كده. طويلة حقا شان. هكذا يعني طويل أو تمتلك أنف. مرتفع. مرتفع جدا. نعم. أصلا هنا المكالمة يعني هناك مكتوب الأول والثاني. جيد. نعم. ما هي يعني الأول ما اسمه في العربية؟ فيل. الأول فيل. نعم. فيل. والثاني زرافة. زرافة. أوكي. أولا فيل. نيتا كوز. فيل تقول له نيدا كذا تشنكاو. أوكي. ارتفاعك حقا طويل. نعم. والزرافة يقول له نيدا بيزا تشانغ. أنفك طويل. نعم. ويقول نيدا كذا تشنكاو يعني طب كيف يعني طولك مرتفع جدا. هكذا هو. جيد. نيدا بيز ففيل لا زرافة يقول له نيدا بيز تشانغ. أنفك طويل جدا. مفهوم؟ حسن. نعم. مفهوم. فكل أحد تكتب 3 جمل وتستخدم في الجمل الكلمة هل وجن.
هذه كلمتين تستخدم كل أحد في 3 جمل. هل تشان مكتوب تحت الصورة، يعني تحت الفيل سي كما يقول بالإنجليزية. جيد. هل تشان كلاهما. جيد. الصفحة 26. شنتي أستاذ هوي. نعم. كده يعني هكذا، ما الفرق بين خان وجان في جمل عند كتابة خان الجمل، مثل جدا النهي والنفي، فما الفرق بالنسبة لهما؟ فرق مثلا أنا هو جميل جدا، هو جميل جدا، وهو حقا جميل. ما الفرق بين تمام. هذا هو الفرق. كأنه في تعجب في جان، يعني كان في حقا في تعجب. جميل. خان جدا يعني مباشرة، خبرية معطيك مباشرة هكذا. في الفرق بينهم، فهمتي؟ نعم. عائشة اقرأي رقم الصفحة 26. شنتي هوي. أين عائشة؟ شانتي موجودة. شانتي بو شنتي جان بان سيجار جاو. هذه الكلمات صعبة جدا. أنا أقرأ. شنتي بوي. شنتي بوي. صحتي ليس جيدة. صحتي. نعم. شنتي صحتي صحتي. صحتي بوي. ليست بو هذا ليس ليست بو، جيدة. يعني لا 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 لا، هذا بو ليس هو يعني بمعنى لا. هذه للنفي. لا لا لا، هناك الرموز مختلف. كاركترز. هو تيان بانغ بوي شي كاي جاو شي كاي جاو. هذا نشيد صغير. رأسي وكتفي ويدي. نعم كذا. وسوف أرسل إن شاء الله يعني هذه في صوت الطفل الصيني إن شاء الله للمجموعة. إن شاء الله. عندي أصدقاء صينيين، أنا سأكلفهم هم يقرؤون إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. جيد. والصفحة 27. 27 نيشي ومن دا نيشير ماما ومن دا ماما نيشي نيشير ومن دا ماما. ماشي. هل أنت أمنا؟ هل أنت أمنا؟ هل أنت أمنا؟ نعم. ما هو 我是 الجواب؟ 我不是是是你们的妈妈？你妈妈的妈妈杨先看的 وبوشر فقط. هذا وبوشر أنا لست فقط. نيمان دا ماما يانشين حنطا. نيمان دا ماما يانشين حنطا. عيون كبيرة. نعم. عيونها كبيرة. نعم. أين أمكم؟ كبير. نعم. والثاني نيشي 那是我们的妈妈。我不是你们 أنت 的妈妈 أمنا 有4条脚 هذه الكلمات صعبة جدا.有4有你们的妈妈有4条
توي يوز تياو تاو توي توي تاو تي تاو توي تياو توي هل نيشي تاو ورو توي استمعوني هل ما معنى تاو توي؟ يمكنكم أن تحفظوا جميع هذه الكلمات والمفردات نعم نعم نستطيع. وحسنا من قال نعم؟ أنا نعم أنا أستاذ. أنا. لا تقول أحد أنا، بل تقول اسمها. إسراء هبة. عائشة. إسراء، بيز ما معنى؟ تيز أنف. من أجاب؟ أنا إسراء. توفى شو ياسمين. ثانية. ماذا أستاذ؟ توفى شعر. زي صحيح. لا أنا اسمه كويس. أوكي لا بأس. فمن الدرس الأول إلى الدرس السادس من الدرس الأول إلى الدرس السادس يجب أن تحفظوا جميع المفردات. الآن لديكم 10 دقائق سنتكلم فيما بعد. جيد؟ حسن. احفظوا نتحدث جيدا نحفظ من بيننا من الدرس الأول إلى الدرس السادس. هذا احفظوا جميع المفردات حاليا؟ فيها. نعم الآن. الآن الآن. الآن؟ لا بأس. أنا أعطيكم فرصة. صحيح. 10 احفظوا دقايق. بسرعة بسرعة. بسرعة لا بسرعة. أوكي. نيهاو أنا أسمعكم. 你说 好بسرعة 3、2、3、بسرعة 4、بسرعة. 5、不、入、吃、吧、就是。你好，我是好。叫什么？番茄汤表达马虎。你好，你好，我叫小小强教授，小我什么？叫爷爷。小爷爷。感谢你，很你高兴。叫声你人吃到吗？不能吃。他谢谢啊。你好，香龙是哪个人？伟大。龙羊刚请你叫什么？我叫鱼圆。تقريبا كل اللي استخدمناه في الحوارات.你吃药没有姐姐妹妹爸爸那个吃药要个人妹妹。خلاص انت 但是这一次事情很高兴。你哥哥到谢谢。对的。هبة نعم. احنا بنسأل عن العمر في أكثر من طريقة. سويس ولا ما بنعرف إنه يعني العمر أقل من 10. جيسو. لا أقل من 10. طب في كلمة دويتولا وفي كمان زي ما حكت ياسمين دودا. في دويتولا كمان. الأصح دويلا دويتالا دويدلا. أي أصح دودا. هذا أصح. نفس المعنى. لا يعني نقولها دودالة. لو ما حكناش دودولا يعني نفس الإشي. دودولا. أعتقد الاثنين صح. الاثنين بيتقالوا. لأن في الكتاب كان كاتبها من غير لا. خلص هذيك اللي حفظها زمان ممكن أفضل. لو في الماضية السنة الماضية. نعم. ما هو بشكل عام لا يعني لازم موجودي. دويتولا مثلا نيدو لا دولا. الماضي ممكن دودا. بس ما هي بشكل عام يعني بتستخدم يعني يمكن خلاص. اللي حفظها أسهل. اللي حفظها أسهل بستخدم. ماما تيجي ماما مني. 爷爷你是小呀小到هاي مكتوب غوغو داودا
دويتا مم. دويتا دوا من غير لا. بعيدة. أنا أحط أيوة لحظة ممكن استخدم ممكن لا مش أنتم تقرؤونه خطأ. طوي كيف طوي؟ دودا دو طوي دو لماذا طوي؟ دويدا دوي دودا. صحيح معناها لماذا طوي؟ دوي معناها دودا. صحيح بصنية طوي هو طوي ليس صحيح. طوي خطأ طوي دو طوي توي ليس طوي. طوي أها طوي النغمة الأولى هي خطأ طوي الرابع طوي توي دو معناته دو تو طالع دو تو طالع تو دو دو بسرعة عجلوا سينتهي الوقت. انتهينا. توفى عائشة أردوي بيزي عائشة شو توفى نعم عشان أستاذ. شوفة. يان جان لا تراجعينا. موجودة. لا براجع لوحدي. جيد راجعي ولا أسمع صوتك. أر مهم. دو بس نسمع صوت. دو أردو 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 من يقرأ بيدي. دو؟ سوي لماذا تقرأ دودا. الدو دال؟ لماذا دال؟ دودا بالتاء تا أردو ليس أردو. أرتوا لو لديكم معلم آخر فيمكن أن تقرؤون هو هكذا أمامه لا أمامي. نعم مفهوم؟ حسن الأستاذ. نعم. ما فيش معلم تاني بصراحة. ومذهبي تا ليس دا دال. دا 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 دودا ني دا. تو تالا ني دو دا هذا دو ليس بصوت. دالا ني تو تا بالتا ألف با تا تا ني تو تا لا. دودا ماشي. دوشة يه. دا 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 أنا فهمت أقول طريقة إنه التفظ كأنه طاء وليس دال. نعم طاء هذا ني تو تا لها نيتو طالع. مالي هكذا. نيش نيجي سوي دودا أنهينا سوي اجتهدوا جيدا وكثيرا. يعني لدينا أيام داوي قليل جدا نيجي وقت سوي قصير. خلاص داي لا خلاص من دو دودا وشير خلاص انتهينا يا وشير ولم يتوقف. إنهن هبة ياسمين نعم عائشة. خلاص نحكي انتهينا. خلاص تمام فينيس ياي نعم جاهزين أستاذ. جاهزون؟ بس الايه بالظبط عشان ابقى عارفه ماذا جهزتم؟ رجعنا رجعنا سريعا. جيد احنا حف جيد جدا. حسنا أنا أستمع أنا أسمعك. أستاذ. طبعا. ايه ده نعم حوارات بين بعض. نبدأ. نعم تفضلوا لدينا فقط 3 دقائق. ياسمين. نعم أنا يلا بلشين. ني هاو ما ني هاو ني وهان هاو أرني وخن خاو ني ني ديو يا ني ني ديو شما مينز و إسراء نينا ودا مينز نيجا
اسرع نينا م? 我找 اسرع نينا 我的名字是 Yasmin，你是摩洛哥人吗？我不是蒙古人，我是巴勒斯坦人。Nina 我是摩洛哥人，你都他岁？什么意思？ يعني أنا مغربية وأنتي كم عمرك؟ 哦，我26岁，你多了， ني طوطالة 大多了， طوطا ليس تاتو طوطالة. 多了。 نعم إسراء أنت ماذا ردك في عمرك؟ كم عمرك بالصينية؟ كيف ردك؟ 26岁，六أرشر ليو سوي岁， أرشر ليو سوي يعني 26. 6岁。 أوكي جيد. عائشة وياسمين تحاورا فيما بينكما. أستاذ ده سؤال. ثانية استنى. عندي سؤال. نعم تفضلي. نعم. تفضل. في البداية اللي هو في بداية التعارف، احنا مش بنبقى عارفين الشخص اللي قدامنا، فلازم احترام، صح؟ أو يبقى رجاء منك تتكلمي بالفصحى، أنا لا أفهم عامية. تقصدي نيمن هاو؟ نين خاو. نين تقصد أستاذ نين. إنه بدل ني خاو نين خاو. نعم نيم. نين نعم فهمته. نين هذا مثل الزميل، تقول له لزميلك ني. لكن نين يعني للأدب والإحترام، للمعلم للأب وللأم هكذا. ونيمن هذا للجمع، مثلا هناك 3 أولاد أو 3 رجال أو 3 هكذا، يعني أكثر من 3 لهم نين. ومن يكون أكبر من